السلام عليكم الخوت. اليوم جبت لكم واحد ال site اللي ما يمكنش الناس اللي كيتعلموا اللغة الالمانيه. بالنسبة للناس اللي كيتعلموا اللغة الالمانية وتيكتبوا الشخايبنات وما تيلقاوش شكون يصحوا لهم، ولا تيقراو في الدار تيقلبوا على شي واحد اللي يصح لهم داكشي اللي كتبوه وما تيعرفوش، وفهمتي. المهم اللي عندهم الكتابة ما تيعرفوش يكتبوا باللغة الالمانيه. خوتي، هاد ال site هذا ها هو هذا، شنو سميتو؟ DeepL Write، فهمتي. راه خويا هذا غادي يعاونك بزاف اخويا باش تبقى تصحح الشخايبنات ديالك الكتابه. الا كنت اخويا ميت ما تعرفش تكتب وتجيب نقاط خايبين اخويا في الالمانية في الكتابة وتتحس بال niveau ديالك عيان وما تلقاش شكون يصح لك، هنا خويا هاد l'application، هاد ال site اودي تيصح لك اخويا اي texte كتبتيه. عندك الحق في 2000 كلمة ديرها هنا ويصحها لك. مثلا هنا حطيت واحد ال texte هنا راه كوبيتو، ها هو دار صح ليا هنايا وتيسطر لك هنا على داك الاخطاء اللي عندك وتيبينهم لك. ها انتم اخوتي التصحيح ديالهم. يعني اخوتي ما بقاش المجال فين غادي يبكي الانسان ويشكي: لا ما نقدرش نقرا في الدار، ما غنلقاش اللي يصح لي، ما غنلقاش اللي كذا. ها انت اخويا site يبدا يصح لك اخويا اي حاجة كتبتيها، غيعطيك التكوين ديال الجملة الصحيح.